ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم من أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس مغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله بأصحابي لا تتخذهم غرضا ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخلقني ثم الذين يلونهم اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام والطاهرة والسنة الظاهرة على الكفرة الطاغية واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم واذكروه يستجب لكم ولذكر الله تعالى على وعلى وعلوا Kan nasib